سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اليوم راح نديروا مع بعضنا تحلية تيراميسو اللذيذة لعشاق القهوة كيما حالتي. بالنسبة لمقادير الوصفة راح تكون سهلة وما فيهاش الحوايج بزاف، واصلا هذه الكمية اللي احنا خدموا بها راح تخرج لكم كمية كبيرة الله يبارك. بالنسبة لمقادير الوصفة راح نبداو بسم الله. راح نحتاجو زوج باطات yaourt flan caramel مع 3 باطات نتاع la crème chantilly، او عفوا بودرة شانتي، مع كيلة واحدة نتاع الحليب، وانا هنا كلمسة اختيارية زدت زوج مغارف ولا مغرفة ونص نتاع فرماج تاع البيدون هذاك. ونبدا نطلع. وللامانة انايا راني زدت هنايا نص باط تاع الياغورت، راح نزيدو ماء. في كل مرة لازم نهبط الحواشي نتاوعي ونكمل نطلع بال batteur. راح نطلعوها مليح مليح. هاد التحلية خفيفة ظريفة وتوجد ليه ليه. وبنتها إدمان، صدقوني بنتها يا ناس إدمان. بعد ما طلعت لنا راح نحطوها بجهة ونجيبو les boudoirs تاعنا. وكنت طيبت presse تاع قهوة. هنايا انا القهوة ما حليتهاش، من الافضل انكم ما تحليوهاش خير. ونستفوهم في ال plat تاعنا. بهذه الطريقة. ونعاودو نديرو طبقة ثانية من les boudoirs تاعنا. نحاولوا نملاو الفراغات كامل ونشمخوا les boudoirs تاعنا très très bien. ومن بعد نزيدو طبقة من الكريمة تاعنا، نحاولوا نسويوها مليح مليح ونحيو الزوائد. وهنايا اللمسة الأخيرة هي الكاكاو. بالنسبة للي تحوس غير على كمية صغيرة تقدر تقسم الكمية نتاعنا على زوج. كما راكم تشوفوا انا درت لك كمية الله يبارك كبيرة. وشوفوا لي ذاك القوام، ما شاء الله، بنة خرافية. ننصحكم بتجربوا الوصفة، وإذا عجبتكم قناتي ما تنساوش تدعموني ب j'aime، commentaire باهي كيما نتوما، و abonner اذا مازلتو ما درتوليش abonner. في امان الله، نتلاقاو في رواحكم.